مازال ما شفتوش حدا الملعب ديال ادرار، اجيو تشوفوا حدا الملعب ديال ادرار. ودغيا فرمشات عين وقفوا هادشي هذا. ها اكادير زيان انت المعلمة. خليونا كاع نكتشفوا هاد الاجواء ديال كاس افريقيا اليوم ان شاء الله. حاليا كنتواجد في la côte، نشوف شنو كاين هنا. غير لا زيانت، شنو هادشي هذايا؟ ها شو ما عرفتش شنو هادشي هذا. المهم شي حاجة ما عرفتش شنو هادشي هذا. دابا في نظركم شحال غيكونوا لوطيلات هنايا في هاد كاس افريقيا دابا الليلة؟ شحال غيكون عزيز تقريبا؟ واحد 5000 6000 الليل. ها؟ هادشي غيكون 6000؟ 6000 راه مازال رخيص باقي كيبان لي انايا. اودي هي ما كانش كثر. ناوي يحسدني كتلبي. عندك وليد انا عنديهم البلاد. بعت 3000 درهم. عنديهم انا البلاد. ها واحدة اخرى مكتوب فيها Coupe d'Afrique، Coupe d'Afrique. شحال صعيبة في فمي نقولها. ها هي هذه اللي مكتوب فيها Coupe d'Afrique، شتيه؟ هادشي زين، هادشي هذا الدراري، هادشي زوين، هادشي هذا اكادير ما بقاش ساهل الدراري، اللهم بارك. ها فين كان كيضرب البحر البارح، غير البارح هنا كان واصل هنا. شتيه؟ شوف شحال راجع دابا، ما بقى ليه والو يطلع لهنايا. ها المنصة فين شادها، ما كاين ها الموثق، ما كاين ها الحيوح. غتسالى غتسالى الشاشة. الشاشة زعما 100%. اما شي المنصة ديال الموثق ولا السلام عليكم. واش شي شاشة اللي غيديروا تما ولا ها؟ الصراحة كاين كلشي مخلط. الله يحفظك، الله يعاونك، الله يعطيك الخير. قال لك كاينه المنصة هنايا، كاينه الشاشة ديال تفرج في الماتش، كلشي كاين هنايا دابا. ها شو قداش، شو هاد الطواليتات دايرينهم لكم الدراري. ها ولكن هادو مسدودين من الله. ها راه اللور ديالهم هذا، صحاب ريشكم واش لك. ما عرفتش المعرض هذا وقيلا المعرض هذا الدراري. لا هناك عزيزتي، هناك عزيزتي هما اللي كنا. واش المعرض ولا مالك؟ المعرض هذا حتى شتيه راه هو اللي كاينه في الفان ديال مارينا، فين كاينه المنصة شتيها؟ ها هي لهيه. نمشي حتى لحداها نشوف باقيين خدامين فيها، مازال ما تسالات. كاينه تيميتر الدراري، ها هو ال panneau ديال تيميتر بان ليا معلق هنايا، نشوف شنو فيه. ها هو ال panneau ديال تيميتر، شتيه؟ ها فين هنا؟ هي ها كاين هنا حوايج هكذا، خليت الوعباني شي المهم. ها هي المنصة شتيه؟ دابا راه كاين حداها المعرض وقيله تما، الشاشة لهيه، كلشي مجموع هنا قداش هادشي هذا. مازال ما شفتوش حدا الملعب ديال ادرار، اجيو تشوفوا حدا الملعب ديال ادرار. المهم عزيزي ديال الملعب. شوفوا هاد الساحة هادي، غير ديك النهار جيت لهنايا مازال ما كاينه الساحة هادي، ودغيا تبارك الله طلعوا هادشي هذا. الطريق راه دايزه حتى لحي محمد. ها هي، ها هي الساحة. فرمشة عين طلعوا هادشي هذا. والله الا هذيك النهار كنت هنايا في هاد البلاصة بالضبط، في هاد الساحة بالضبط، شحال ديال الحجر، شحال ديال الرواين هنايا، واش كيولي هادشي هذا؟ اللهم بارك. ها الزليج، ها الرخام، لا موزيك. فيها الكاس ديال النمز هادي. الخطة اللي حلوة كاكي الكاس هاد عندنا اساس نحتفظ الناس المغرب. ما كاس افريقيا هادي يفتح. زعما يفتح. تفاءلوا بالخير. قول لي يا محمد اش من المنتخب غادي نشجعو؟ دابا قول لي يا عزيز انت دابا. واش غنديو الكاس افريقيا ولا لا؟ ديناها صاحبي، ها كاس افريقيا. هذا لا يجعل صافي دينا هذا ومازال السويج ديالو ديال المغرب ماشي ديال الجزائر. والله ما عرفت متى وقفوه هنايا. دغيا ودغيا في رمشة عين وقفوا هادشي هذا. ها شو الساحة، واش الرخام هذا ولا الزليج؟ اللهم بارك. ولا الملعب ديال هاد الدراري وسط المدينة دابا. ها شو تبارك الله شي زين. والله الا الساحة بحال ساحة الامل اللي كاينه هنايا، اللي ولات هنايا كاينين الكراسة هنايا. الجلسة هذا شو الساعة قداش؟ الجلسات اللي كاينين هنايا حدا التيران شتيه عين. ها شو الجلسات اللي دايرين هنا الكراسة. ها واحد القاعة المغطاة شتوها هذيك راه مازال خدامين فيها هي. شفتوا اش جلسات اخرين وقفوهم هنايا، داروا هنا اللهم بارك. والله الا ناضي هادشي هذا الدراري بالله بلا ما تقولي لي زليجي ولا ديك الهضرة. المهم بعدا عند هاد ال terrain ديال الدرار واعر مقاد يا سلام. او شي بلايص اخرين الله يعفو عليهم. هنا الطوره ديال الزبل، ها بلاصة الزبل. الدراري الله يرحم لكم الوالدين، هادشي هذا خصنا نحتفظوا عليه اللي داروا لينا بجد نقي. دابا كيبان نقي مزيان، خصنا نحتفظوا عليه الله يرحم لكم الوالدين باش ما قديتو ما تخربوش هادشي هذا يبقى لينا. هادشي راه من صالحنا يبقى و يستافدوا فيه ولادنا. نهاية النشرة، دمتم بخير وإلى اللقاء غدا إن شاء الله.